welcome or welcome back to my channel. اليوم سي ليبيزود 3 من السلسله اللي بديناها في previous videos. الاول على لو اس تي و اف اس تي. الا باقي ما تفرجتيش فيه غادي نخلي لك هنايا دخل تفرج فيه غادي تستافد منه بزاف. ثاني على لينا الا حتى هو باقي ما تفرجتيش فيه غادي نخلي لك هنايا تفرج فيه. واليوم ان شاء الله غادي ندويو على لينسا ليكول ناسيونال دي سيونس ابلي. لكن قبل الا كنتي كتفرج فيا بلا ما تابونا لاشين تابونا لهاد لاشين و تيرن اون دوز بوست نوتيفيكيشن باش تستافد بزاف من السلاسل ديال لي اورينتاسيون اللي جايين. باقي بزاف ديال لي زيكول جايين اللي غادي تهتموا بهم بزاف. لايكي هاد لا فيديو بارطاجيها مع لي زامي ديالك باش يستافدوا حتى هما ونكملوا لا فيديو اللي غادي يقدم لنا اليوم لورينتاسيون بوست باكالوريا بور لينسا. سي سلمى تباع اتيدون بروميير اني انسا اكادير. خليكم معنا. السلام عليكم، معكم سلمى تباع étudiante à l'école nationale des sciences appliquées وجيت اليوم نعطيكم quelques informations على هاد ليكول. بون لينسا هي اون ايكول اللي كتعطيك اون فورماسيون d'ingénieur d'état فواحد لا بيريود ديال 5 ans. انا بيرسونيلمون كنقرا في انسا اكادير، ولكن كاينين بزاف ديال لي زانسا اخرين في دوطخ فيل بحال وجده، حسيمه، اسفي، فاس، قنيطره، مراكش، تطوان، جديده، خريبكه، وديرنييرمون تزادت حتى انسا في برشيد. لاكسي لينسا شحال هادي كنا كندخلوا لي انفورماسيون ديالنا عادي بار انترنيت، كناخذ واحد لو روسو باش ندوزو الكونكور. هادشي اللي كنا جبنا واحد لو سوي اللي كيتحسب ب 25% ريجيونال اي 75% ناسيونال. هاد العام يا اون ديفيرونس حيت ما بقاوش لي كونكور، دونك غادي دوزو الباك ديالكم وهما غادي يحسبوا داكشي عندهم وغادي يتلاحوا دي ليست برينسيبال اي دي ليست داتونت. دونك التفيع وداكشي غادي يكون بحال كيف ما داروا داك العام بوغ لو اس تي اي لي فيس تي. غوا اسبيرون كون داكشي بلو اورغانيزي حيت داك العام كانوا طراو دي بروبليم شي وحدين جابوهم الوغ كو ما عرفوش. هادشي كيرجع للورغانيزاسيون وكيرجع حتى لهادوك الناس باسكو ما كانوش حاضرين مع لي ليست داتونت. حاجه اخرى دابا لي زيكول سوا لينسا سوا لينسام سوا لون سي جي غادي يكونوا عامرين لي ليست برينسيبال بدي جون اللي جايبين 19 و 18. دونك هادي ماشي شي حاجه اللي غادي تخلع هذوك لي جون اللي غيلقاو راسهم في لي ليست داتون، حيت هاد الناس راهم معمرين لي ليست برينسيبال بزاف ديال لي زيكول وفي الاخر غادي يختاروا ايكول وحده. دونك راه بيان سور كو غادي يخواو البلايص و غادي يطلعوا لي ليست. ملي تكونوا كتدفعوا ملي تبغيو تدخلوا لي انفورماسيون ديالكم غادي يطلبوا منكم بوغ لانسا بيان سور يطلبوا منكم تعمروا دي شوا الاول الثاني الثالث الرابع حتى يساليو لي زانسا ديال المغرب كامل. في هاد لو شوا هذا ما تختاروش باغازار. انا بعدا بيسكو ساكنه في كازا وما كايناش انسا في كازا، شنو درت؟ كنت كنختار لي زانسا اللي قراب لكازا، اللي في دي فيل اللي هما قراب لكازا بحال جديده بحال قنيطره ايتو. الوغ كان من بعد قالوا لي ملي بديت كنسول قالوا لي بلي راه ماشي هذا الكريتير الوحيد اللي خصك تشوفي، كاينين دوطخ كريتير واللي من اهمهم هما لي فيليير. لي فيليير كاينين دي زانسا فيهم بزاف ديال لي فيليير وشي وحدين فيهم شويه لي فيليير. كاينين دي زانسا اللي فيهم واحد لي فيليير اللي انت تقدر تشوف راسك انتريسي بهم من الاول. بحال في انسا اكادير عندنا 7 ديال لي فيليير، عندنا ميكانيك، عندنا الكتريك، عندنا انرجيتيك، عندنا جيني دي بروسيدي، عندنا انفورماتيك، عندنا اندوس وتزاد حتى فينانس ديرنييرمون. واحد يشوف هادشي ويشوف حتى الموقع فين جات لانسا، يشوف المدينه، يسول على لي سيتي، يسول على الريستو، يسول على هادشي كامل مني يشوف راسو راه باغي هاد لانسا في هاد المدينه، و يسول بيان سور على الريبوتاسيون ديال شاك انسا. صافي ها انت دخلتي للانسا وكلشي مزيان. غادي تقرا 5 ans، عندك 2 ans ديال سيكل بريباراتوار et 3 ans ديال سيكل d'ingénierie. 2 ans ديال سيكل بريباراتوار في الاول غادي تقرا tout ce qui est maths physique، تقرا l'analyse l'algèbre الميكانيك شيمي انفورماتيك، وغتزادوا شي حوايج جداد بحال الالكتروستاتيك الالكتروسينيتيك الالكترومagnétique لوبتيك. هادشي في دوزيام اني عندك. في الاخر غادي يكون واحد لو كلاسمون اللي من خلاله غادي يكون لو شوا ديالك ديال الفيليير. جبتي ان كلاسمون اللي مزيان غتختار الفيليير اللي باغي. من بعد غادي دوز للتروازيام اني غادي تقرا دوطخ موديول سولون لا فيليير اللي انت اختاريتي. كاتريام اني عندك ان بي اف ا اللي هو ان بروجي دو فان داني اللي في دوزيام سيمستر غتبقى دير ان ستاج اون باراليل مع لي زيتود ديالك. في سانكيام اني عندك البي اف او بروجي دو فان ديتود.
اللي غادي تدوز السيمستر الثانيه كامله ان ستاج. سيكل بريباراتوار عندك الفاليداسيون على 10 خاصك تجيب 10 باش تفاليدي، وفي سيكل دانجينيوري عندك فاليدي على 12، وعندك 2 années de réserve، année de réserve في سيكل بريباراتوار و année de réserve في سيكل دانجينيوري. اسبيرون نكون عطيت دي زانفورماسيون اللي غادي ينفعوكم، اي اللي بغى يزيد يعرف شي حاجه مازال ما دويتش عليها غادي تخلي بيان سور شيماء الكونت انستغرام ديالي. ميرسي. جيسبر تكون جاوبتكم على كاع الاسئله اللي بغيتو. الا بغيتو مازال تسولوه على شي اسئله ولا شي حاجه ما واضحاش، ها هو الانستغرام ديالها وغادي نخلي لكم ليان في الديسكريبشن. كان هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم. ستي تيون فور ذا فيديوز اللي جايين من بعد. داكشي على سبسكرايب عاوتاني لاشين، تورن اون دوز بوست نوتيفيكيشن باش تبقاو ديما اجور، ونتلاقاو في نيكست فيديو. باي.